بهيمتك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. فلا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله بأمر من صاحب الجلالة أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس حفظه الله ونصره، حيث أعطى أمره السامي بإقامة صلاة الاستسقاء. فالحمد لله، وهذه هي السنة النبي صلى الله عليه وسلم، كلما انحبس المطر إلا وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الله عز وجل أن ينزل علينا المطر ويؤدي صلاة الاستسقاء. والحمد لله نحن إحياء لهذه السنة أدينا في هذا اليوم المبارك صلاة الاستسقاء في جمع جو مبارك إن شاء الله تعالى، بخشوع، بقلوب متوجهة إلى الله عز وجل. أدينا ذلك شيوخا ورجالا وأطفالا ونساء إن شاء الله عز وجل. نطلب الله عز وجل أن يتقبل منا أكثرنا من الاستغفار ومن الدعاء التي وردت عن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بترديد الأطفال. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي ولدك الميت. اللهم أنزل علينا من السماء ماء طهورا فأحي به بلدة الميتة، واجعله واسقه مما خلقت أنعاما وأناسيا كثيرة. وهكذا أدعية كثيرة الواردة عن رسول الله ترددنا أو رطمنا بها ألسنتنا، نطلب من الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا. وختمنا ذلك بالدعاء مع أمير المؤمنين الذي أمر بإحياء وإقامة هذه الصلاة إن شاء الله. نسأل الله القبول، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعجل علينا بالفرج. في علم كل أحد وكل مخلوق لا يستغني مخلوق عن مولاه. يقول اذكره لا تنساه، اذكره تجده في حياتك ومواتك وحياتك. هو يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: اتق الله تجده تجاهك. تعرف إلى الله في الرخاء، يعني كف الله. اللهم ارزقنا معرفته سبحانه. معشر الأحبة الكرام، جئنا بقلوب إن شاء الله متذللة مفتقرة محتقرة متواضعة، لما علمنا نحن في خطر من الماء، وليس له عقدة يصنع بها. تبقى الدماء والظلم وأكل الحرام والخيانة والنصب وتفريط في حقوق الله والغصب والقمار والربا وعقوق الوالدين والرشوة وشهادة الزور وكثرة الكذب والزنا وفساد ذات البين والنفاق وما إلى ذلك. اللهم طهرنا منها، اللهم تب علينا فيها. اللهم اصل عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. اللهم اصل عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك واحي بلدك الميت. ونحن الفقراء اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. آمين. اللهم اسقنا وأغثنا. آمين. اللهم اسقنا وأغثنا. آمين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا. آمين. مريعا. آمين. سريعا. آمين. طبقا. آمين. غدقا. آمين. عاجلا غير آجل. آمين. تحيي به البلاد. آمين. وتغيث به العباد. آمين. واجعله يا ربي بلاغا لكل حاضر وباد. آمين. اللهم أنزل علينا من السماء ماء طهورا. آمين. اللهم أنزل علينا من السماء ماء طهورا. آمين. فأحي به بلدة ميتة. آمين.
واسقه يا رب مما خلقت أنعاما وأناسيا كثيرة. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آمين. اللهم إنك كريم تحب الكرم فتجاوز عنا. آمين. اللهم إنك كريم تحب الكرم فتجاوز عنا. آمين. اللهم استر ما ظهر وما خفي من عيوبنا. آمين. اللهم استر ما ظهر وما خفي من عيوبنا. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم نحن واقفون بين يديك. آمين. فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. آمين. كما نتوجه إليك ونسألك يا ربي أن تنصر مولانا أمير المؤمنين. آمين. الذي أمر بإقامة هذه الصلاة. آمين. اللهم يا ربي انصره ولا تنصر عليه. آمين. اللهم يا ربي انصره ولا تنصر عليه. آمين. اللهم وفقه للخير واعن عليه. آمين. اللهم يا ربي احفظه في حله وترحاله. آمين. اللهم يا ربي احفظه في حله وترحاله. آمين. اللهم يا ربي كن له وليا ونصيرا. آمين.